انا نستغرب في الناس كيفاش تجي وتسرق في الجامع. الراجل راقد على روحه وجي السيد هذايا سرقه في وسط الجامع. كما تشوفوا معايا هذا الجامع الناس تجي باش تصلي فيه. كما تعرفوا في رمضان فما الرجال الكبار يجيوا يصليوا العصر ويقعدوا في الجامع يقراوا القرآن ويرتاحوا شوية حتى لين يأذن المغرب. لكن نتفاجأ باللي فما ناس تجي تسرق في الجامع، ولكن المرة هذه بطريقة مش تصدمكم الناس الكل. كي تفرجوا معايا، تفرج الراجل راقد على روحه، يجي خونا يدخل يده، تفرج تفرج، واللي يشوفه راجل كبير لا حول ولا قوة إلا بالله. تفرج معايا كيفاش عمل برا، حسبي الله ونعم الوكيل فيك وفي الناس اللي كيفك اللي يجيوا للجامع ويسرقوا. شوفوه السيد بالباهي، ثبتوا في وجهه. الناس اللي تعرف السيد هذايا تخبر عليه الأقرب شرطة، تهز الفيديو هذا هو بالدليل، تخبر عليه خليه يتحاسب. الناس اللي كيفنا هذا لازمهم يتحاسبوا. الناس كل كي تبارتاجي الفيديو شوفوا.